من بعد هذا الفيديو ما تجيش شي وحده وتقول لي ما كتصدقش ليا كيكة. جربيها اختي بهاد المقادير اللي غادي نعطيك اليوم. كيك يومي كيجي طالع والرويحه يا سلام. اهم من هذا ما غاديش يحشمك مع ضيافك. غادي نقطع معك اختي هنا واحد الطريف واخا باقا سخونة، ما كتجيش معجنه نهائيا من الداخل. غير جربيها اختي ما غاديش تندمي عليها، واحد الرويحه طالعه منها يا سلام. وقبل البنات ديروا لي واحد حركة explore باش هكا يبقاو يطلعوا لكم les vidéos ديالي. ونبداو على بركة الله. المقادير غناخذ هنا كاس ديال المولينيكس، غندير فيه 3 ديال البيضات بالحرارة ديال المطبخ، يكون البيض شوية كبير، 2 ساشيات ديال ال vanille، وغادي ندير كاس ونص ديال السكر سنيده، وغادي نزيد عليهم هنا كاس ونص ديال الحليب، وغادي نزيد كاس مع مرش ديال الزيت. العبار ديما كيكون بالكاس ديال العنبه. هنا راني زدت معلقه كبيرة ديال قشور الحامض، راها غير ما بانتش. المهم كنضرب مزيان هذاك الخليط حتى كيبان ليا تضاعف الحجم ديالو، وعاد غادي نخويه هنايا في واحد ال bol، وغادي ندير 4.